سبحانك اللهم وبحمدك، أنت رب العرش العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الملك القدوس. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت العزيز الجبار. يا ربنا قلوبنا لك تسجد، يا ربنا فيك الرجاء يزداد. سبحانك اللهم أنت الحي القيوم، أنت الحي القيوم. سبحانك اللهم، سبحانك اللهم، أنت الصمد المعبود، أنت الصمد المعبود. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الصبور الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت السميع البصير. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الوهاب الرزاق. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت اللطيف الخبير. يا ربنا نحن إليك نلجأ، وبذكرك نسكن. سبحانك اللهم، سبحانك اللهم، أنت الحي القيوم، أنت الحي القيوم. سبحانك اللهم، سبحانك اللهم، أنت الصمد المعبود، أنت الصمد المعبود. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الجبار المتكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أنت المبدئ المعيد. سبحانك اللهم، سبحانك اللهم،